كل خطوة كنت بقرب منها فيها كانت بتبعدها عني أكتر، كل خطوة كانت بتقربني لسر جديد كان بيدينهم، كان بيدينها هي كمان. فؤاد مش كده؟ مين دي؟ دي نازلي بنت اسمت وأدهم حفظي صاحب الأوتيل. مبروك علي. مبروك علينا. طول عمرك حنين يا مراد بيه. مخليش حد يمسكني من دراعي اللي بيوجعني. عشان خاطري يا عمي امشي دلوقتي، قلبي هيقف. لو حد عرف ان انا لقيتك هنا هخسر اختك. عرفت مين اللي عمل كده؟ للاسف القاتل هرب. تعرف الموضوع دوت لو تعرف هيحصل ايه؟ اسمع تاني، احنا عيلة واحدة. حامل من مين يا ورد؟ حسك عينك تجيبي سيرة تقبني قدامها بأي كلام وآخرتها أمين. ما بتزهقش؟ هو أنت ليه أمي مش هتنحب أحب وأتحب زي الناس؟ نفسي أطمن على أختي وأخدك وأخدها في مركب زي دول. أنا حاسة إن هي بخير وحاسة إن في غلطة إحنا لسه ما نعرفهاش. ابني أنا قدام بجد متأكل. لا يا ماما، مش هطلع أقول لمراتي اللي بتحبني ومخلصة لي إني شاكك فيها. هي من ساعة ما اتجوزنا ملهاش أمنية غير إنك تسيبني وديك بتسيبني أهو. بس كويس قوي إن أنتي فاكرة وعدي. أعمل إيه؟ الشوق متمكن مني. متهددين أنا حتة خدامة؟ أنت عارفة أنا ممكن أمسك إيه؟ إيه رجع ودعت في مين الحاجة؟